أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وحل لكم ما وراء ذلك من تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فاتن دونهن فريضة ولا جناح عليكم بما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما ومن لم من طول إلا المصلات المجرمين ولا غير من, من فتيات الله عالم من بعد من بعد ما نجحوا لنا بالنا اَینَ یُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَهُمْ يَطْلُبُونَهُ وَأَنْتَ تَحْكُمُ وَهُمْ يَسْتَخِفُّونَ وَاللّٰهُ أَعْلَمُ بِمَا يُسْرِفُونَ